اهلا وسهلا ومرحبا بكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. جمعة مباركة علينا وعليكم وعلى جميع الأمة الإسلامية، آمين يا ربي. عندي كرشة متاع علوش، كرشة وحدها شريتها عندها مدة، الحقيقة كنت نطيب بها كمونية. اليوم ما عينيش في المرقة وما عينيش في الخبز وما زدت عليها حتى شيء زادة. ديما نقول لكم راني الجود من الموجود. عندي قطة سلق وعندي قطة معدنوس وعندي قطة بصل أخضر. خذيت الكرشة قصيتها جويدة، فوحتها ملح وفلفل أكحل وشوية كركم وفلفل أحمر بزايد شوية، ولا إله إلا الله محمد رسول الله. وإحنا نحطوا الروز أو نحطوا المحمص. أنا حطيت محمص أما جاني بزايد شوية، يعني الكاس تاع المحمص كي صبيته خليت نصب منه شوية، تصب لي بكله الله غالب. وصبيت زيت بالطبيعة وخلطت الكل مع بعض ورفشته بالكدا بالكدا، وبعدين زدت عليه البصل والسلق والمعدنوس، ونحيت ورقة سلق كبار غسلتهم في شوية ماء بالخل واستقطرتهم، ومش نعصبن فيهم الكعبة عصبين. انتوما اذا كان تحبوا تعملوا كيفي، وحتى كان ما عندكمش طرف كرشة كما انا قلت، خذوا شوية صدر دجاج. واليوم عدا جمعة، يعني عقاب الأسبوع، عقاب الخضرة يلزمنا نكرموها. خذوا شوية صدر دجاج، حتى شطر صدر يزي يفوح. وكان عندكم شوية بصل ومعدنوس وسلق قصوهم وفوحوهم وعملوهم كعيبات عصبان، كعيبات عصبان كيما ذوما طيبوا بهم الفطور. اليوم نهار الجمعة وفاء مش مشكلة، غدوة كان عشنا أبرك، غدوة السبت طيبوا فطوركم بدوارة الدجاج. مش بالضرورة كما أنا قلت لكم عندي شوية كرشة كانت مثلجة تمشوا أنتم تشري، فهمتوني؟ هكا هو كما شفتوني حطيت السلق، حطيت في وسط تاكل الخليط نتاع الكرشة والسلق والمعدنوس والبصل. لفيت السلق، لفيت عليهم papier cuisson. برشا ناس قبل يقولوا لي papier cuisson مش صحي، نقول لكم صحي، بل هما لواش خلقوه لنا وباعوه لنا باش احنا نحط عليه الخبز، نحطوا نلفوا فيه حاجات مش ناكلوها، يعني هو صحي 100%. وهنا حطيت في المقفول بالطبيعة الماء يغلي من قبل ما نحط الكعيبات عصبان. كيف غلي الماء هذاك صبيت فيه شوية زيت وحطيت زوج كعبات بصل، خليتهم صحاح كيما هما، وحطيت الكعبات دوار احنا نسميهم على التو، وحطيت الحمص كيما شفتوني والكسكسي. صبيت عليه الماء وسريته واستقطرته. هاك الكعبة اللي شفتوني نشوف فيها هذيك نوري فيكم اللي هي عود شرقي، يعني عود قرنفل. وبعد كي خذا باش يبدا يفور طلع لي سقا المرق في الكسكاس، بدلت المقفول والكسكاس هذوما الكبار، قلت نطيبهم في قاعة المقفول الكبير وباش ينجم يفور الكسكاس بالباهي. قلت لكم عاد حطيت الحمص، عملت بزيت شوية سفناريا وكعبة لفت، كيف طابوا ناقصين هكا دوبه شوية، رميت عليهم 4 كعبات بطاطا، وكمل فور الكسكاس وطابت هاك الدواره وطابت هاك الخضرة والكعبات حمص. طلعتهم هاك الكعبة الدواره حطيتهم فك الشقاله البلار، وصبيت كسكسيه ونسقي فيها التو. ديما نقول لكم الحيرة لا ما تحيروش، ما تقعدوش تخموا، حلو الفريجيدير تو الفكرة تجيب طبيعتها. شوفوا شوية الفريجيدير تو الفكرة تجيب طبيعتها. اي انا سقيتك الكسكسي غطيته بك التبسي، الشقاله واسعة برشا ما عنديش ليها خطا. وجيت لهنا نحل في الكعيبه دواره باش نوريها لكم. قلت لكم راني وانا نحط في شوية محمص في وسطك الحشيش والكرشه، صدقوني الكاس يجي للنص هكا طاح من ايدي تصب الكل. انا ما تقولوليش بك حتى برشا محمص في الدواره. وكل حد يحط اللي يحبه، اللي يحب يحط الروز واللي يحب يحط البرغل واللي يحب يحط المحمص. انا المحمص قريب لي هكا طول عريت السطل وخذيت منه شوي. هنا هواني عاد جبتك التبسي وحطيت فيه شوية كسكسي وسمحته كيما شفتوا، وباش نحط الخضرة وين نتشاهى ونشم فك الريحة. وما فطرتش، راني انا ما فطرتش النهار هذايا. اليوم الجمعة، لا يزي انا وحدي في الدار، لا يزي اك الريحة متاعك الكعيبه الدواره معبيين الدنيا وريحه البصل كيما تعرفوا حسيلو. الى ان في العشية غابت الكعيبه الدواره وسقيت الفطور، اسمه فطور هو خاطر جاي له فطور لو عشاء، لو فطور لو عشاء. حسيت باش نقول لكم قبل المغرب بشوية وانا سقيته، المغرب يذن وانا نتعشى. صدقوني لو كان مجيش نهار جمعة راني صايمة. ان شاء الله حسيلو ربي يتقبل منا كل حويجة باهية ان شاء الله، امين يا رب. كيما شفتوا الكعيبة دوارة ملفوفة في السلق مع قرينة فلفل مقليين، وقلت لكم papier cuisson راهو صحي. ما نحبش بالله تعاليق مش في بلاصتها، بالله كملوا الفيديو للاخر واسمعوني فاش نحكي. راهو قداش من المرة يجوني كومنتات اللي انا نحكي فيه في وسط الفيديو، يعني اللي كتب لي commentaire انا قلت الكلام هذاك في وسط الفيديو راني ما نرجعش عليه. كملوا الفيديو للاخر واسمعوني بالباهي، وبعد اللي ما سمعنيش قلت حويجه ويحب يسالني يسالني، مرحبا بالناس الكل، انا نرجع للناس الكل. حسيلو ما تنسونيش من ال abonner وال like، وان شاء الله عجبكم الفطور اليوم، وبسلامه، bye bye.